كلام خطير يجب أن يصل للشباب كلهم. هذا الأسبوع فوجئنا برجل ينحر ولده ذو ال10 سنوات، والأسبوع الماضي رجل يطلق النار على والدته، والسبب حبوب الكبتاجون. هذه مادة الكبتاجون أول ما صنعت ثم حضرت دوليا، هذه أبرز الأشكال اللي دخلت المملكة السنة الماضية، ضبط أكثر من 66 مليون حبة. العينات هذه تم ضبطها في عدد من مناطق المملكة، أجري عليها تحاليل في المختبرات الإقليمية وفي مختبرات مديرية مكافحة المخدرات، واتضح وجود مواد خطيرة جدا، مواد تضاف للمادة. هذه دراسة على 120 عينة من حبوب الانفيتامين والكبتاجون، ووجد فيها رصاص، زنك، أسيد، زئبق، باراسيتامول وغيرها من المواد. الانفيتامين أصلا يدمر الخلايا العصبية، والكينين يؤثر على الجهاز العصبي المركزي، وأيضا الألمنيوم يسبب الفشل الكلوي وزهايمر. الزنك يسبب حالات التسمم في الدم، والرصاص والزئبق يسببان الشلل الرعاشي وتلف الأنسجة، والباراسيتامول زيادته تسبب التليف الكبدي. هذه زيادة على أضرار الانفيتامين الأساسية، من سرعة ضربات القلب، تشتت الذهن، ضرب الخلايا العصبية، الاكتئاب، الأرق، الانتحار، الجريمة. حتى تعرف أنك مستهدف. هذه بعض مواقع صنع الانفيتامين، مصانع سرية في أوروبا وتركيا ولبنان، خاصة المناطق الخاضعة لحزب الله. هذه الصورة الأشعة مقطعية لحالة نشاط المخ. الصف الأول المخ السليم، الصف الثاني مدمن بسيط، الثالث مدمن. لاحظ نشاط المخ. المناطق الصفراء والحمراء اللي فيها نشاط المخ بدأت تضمحل، بدأت الآن تتحول اللون الأبيض، وهذا فيه موت للنشاط. الخلاصة المهمة أنه تركيبة الكبتاجون اليوم ليست التركيبة الأساسية الكيميائية. اليوم يضاف لها مواد سامة من أعدائنا يريدون الفتك بشبابنا. يا شباب حرام. شاب في العشرينات قبض عليه في حبوب كبتاجون وعنده هلوسة. شاب آخر يقول لي والله باقي زين لي، باقي لي نص مخ عشان أتوب. شاب ثاني يقول ما في هدمات. ثم قلت له، وريته الصور هذه، وريته التحاليل، قال لي ها أخاف أصير زي خالي فلان، يمشي يحاكي نفسه. طيب هذا الأثر اللي حصل الآن. من أسباب الجرائم اليوم المرتبطة بالكبتاجون والانفيتامين قضية الإنسان خلاص يهيأ له هلاوس، يصير عنده اكتئاب، يصير عنده عنف، فيقدم على جريمة. ولا تقول لي وين عاد أنا بروح بأسوي جريمة. والله هذولي الواحد منهم قتل والدته، والله الثاني هذا نحر ولده ب10 سنوات. اسمح لي، إياك تجرب، وإذا كنت جربت ولا أدمنت، ترى والله الحبة هذه اللي تاكلها ما تسوى دمعة أمك، والله ما تسوى صرخة ولدك أو بنتك إذا عندك عيال. اتق الله يا حبيبي. وأيضا استشعر أنك يا أخي مستهدف، والله مجرمين، وبعض العصابات حزب الله وغيره أنهم يستهدفونك بهالحبوب. اصحى. وإذا كنت زلت بك القدم ولا تعاطيت شيء منها، ترى الباب مفتوح. الله يعينك، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. يعينك الله على العلاج وعلى التوبة وعلى الإصلاح. والشباب اللي ما تعاطوا منها شيء يحمدون الله، لأن هذا التايب لا تفكر انه بسيط انه يتوب ويتخلص من أثار المادة، هو يعاني. إياك تجرب. أسأل الله أن يحفظ شبابنا وبناتنا من هذا البلاء، وأشكر كل من طلب مني إنزال المادة. بنزلها إن شاء الله في قناتي في اليوتيوب وفي تويتر، وجزا الله خيرا كل من نشر هذا المقطع. أجاوب على سؤالين جوني على الخاص من بعض المتابعين. أولا، كيف أعرف مادة الكبتاجون؟ الحبوب هذه كيف هي؟ الأمر الثاني، كيف أعرف متعاطيه؟ هل في علامات تدل على متعاطي الكبتاجون؟ طيب، بالنسبة لحبوب الكبتاجون، هذه اللي تشوفونها الآن هي مجموعة من الحبوب التي تضبط في المملكة العربية السعودية. علامتها المميزة عادة القوسين. تلاحظوا معي أنها حبة صغيرة الحجم، ألوانها ما بين الأبيض والأصفر والترابي ومثل هالألوان البنية، وفيها علامة القوسين. لكن خذ في بالك أنه في كميات موجودة في السوق ليس عليها علامة القوسين، فعدم وجود العلامة لا يعني أن الكمية ليست حبوب كبتاجون أو انفيتامين. السؤال المهم الثاني، كيف أعرف متعاطي الكبتاجون؟ مادة الكبتاجون مشتقة من مادة الانفيتامين، وهي مادة منبهة محظورة تزيد إفراز النواقل العصبية وتضرب نظام الاتصال العصبي داخل المخ، ولها آثار ضارة جدا. كيف أعرف متعاطيها؟ متعاطي الكبتاجون عنده نشاط زائد لكن بدون تركيز، مشتت الذهن، عنده اتساع في حدقة العين، عنده سهر ساعات أو أيام، قد يجلس أيام سهران وبعدها ينام مدة طويلة. عنده أيضا جفاف في الشفة، وتجد أنه أحيانا يبل شفته. كثرة الكلام، العدوانية، العنف، يظن بأي كلمة ظن سيء، ليش كذا، ليش قلت كذا. متعاطي الكبتاجون بشكل عام يسمونه مستلج، يعني بالطريقة هذه.
عنده تغير في لون الأسنان وتآكل الأسنان، وعنده أيضا حركة مضحكة شوي، يعني يحرك فكه أو شكل دائري. طبعا هذه ليس في كل الحالات، بعض المتعاطين يحصل عليه مثل هالعلامة. في علامة أخيرة وهي فقد الشهية. القاعدة: كل منبه الجهاز العصبي يفقد الشهية. فإذا لاحظت الأسرة أو بيئة العمل هذه العلامات أو بعضها على إنسان، يجب أن يتحقق من أمره ويتثبت منه وينقذ قبل أن يغرق. أخيرا أوصي بالاتصال بمركز استشارات الإدمان 1955 لأي معلومات إضافية أو استشارة أو نقل مدمن للمستشفى.